السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة والتوب. في هذا الفيديو راح نشوف مراجعة لهاتف من شركة ريلمي. اللي ما يعرف شركة ريلمي هي شركة تابعة للمجمع الذي يضم 3 شركات، وهي شركة أوبو، شركة وان بلس، وشركة ريلمي. إذا الهاتف اللي راح نقوم بمراجعة تاعو اليوم هو هاتف ريلمي 7 برو. كذلك في هذا الفيديو راح نتكلم على أهم ميزة ركزت عليها ريلمي في الحملة الإعلانية تاعها لهذا الهاتف، وبدون أطالة مباشرة نبدأ في الفيديو. إذا نبدأ بالأنبوكسينغ تاع هذا الهاتف. يعتبر هذا الهاتف من الفئة المتوسطة كما قلت في المقدمة. نفتح العلبة، فتحتها من قبل فقط لنشارككم تجربة الأنبوكسينغ ونشوف المحتويات. راح نلقاو تحتوي على دليل المستخدم والضمان وواقي من السيليكون. بعد ذلك عندنا الهاتف، وعندنا كذلك نجد الشاحن ليعتبر أهم ميزة في الهاتف كما قلت. شاحن سوبر دارت من ريلمي بقدرة 65 واط. ونجد كذلك كابل الشحن، مدخل تايب سي إلى مدخل تايب A. إذا كانت هذه محتويات العلبة، وننتقل مباشرة إلى الفقرة الثانية. الآن ننتقل إلى الفقرة الثانية ونروح للتصميم، حيث جاء الهاتف بتصميم جميل بحجم معقول، وتقدر تشدو بيدك في سهولة، خاصة اللي عندهم يعني يدهم صغيرة كما يدي، يعني تقدر تشوف قبضة اليد تحكمه بسهولة في يدك. بالنسبة لمواد التصنيع، من الخلف جاء من مادة البلاستيك، يعني هذا البلاستيك مصنع بدقة وجودة عالية. كي تشوفوها أيضا من الخلف في بان شغل الزجاج. درج الكاميرات جاء على شكل مستطيل في الأعلى، فيه خط يقسم على 2 في تدرج لون باين. بلاستيك هذا اللي عجبني فيه أنه جاي مطفي، ما ينقلش البصمات، يعني ما يحفظش بزاف، ما يحتفظ كثيرا بالبصمات. أطلقت الشركة الهاتف بلونين، كان الميرور سيلفر اللي هو هذا اللون اللي عندي، وكان ميرور بلو، يعني لون كذلك رائع لكن في الأزرق، مثل هذا لكن في الأزرق. جاء الهاتف كذلك بإطار من البلاستيك، يحتوي على الجهة اليسرى على زر خفض ورفع الصوت، وكذلك على درج يمكن أن تضع فيه بطاقتي كارت سيم وبطاقة ذاكرة. من الجهة اليمنى نجد زر الطاقة، من الأسفل نجد مدخل الشحن تايب سي، ونجد كذلك السماعات والميكروفون ومدخل 3.5 ملم. من الجهة العليا عندنا فقط ميكروفون ثاني، وهذا الميكروفون يستخدم لعزل أي النويز كانسليشن، عزل الضوضاء. أما من الجهة الأمامية فجاء الهاتف بطبقة حماية كورنينغ غوريلا جلاس، مغطاة بطبقة طاردة للماء، يعني أنك هذا الهاتف راح تقدر تستعمله تحت قطرات الماء أو رذاذ الماء بسهولة، يعني أثناء المطر بسهولة. ننتقل الآن إلى الشاشة. جاء الهاتف بشاشة بقياس 6.4 إنش من النوع سوبر أموليد بتردد 60 هرتز وبدقة الفول HD بلس، بأبعاد 2400 في 1080 بكسل، مع كثافة بكسلات 411 بكسل في الإنش، وبإضاءة تصل إلى 585 نت. كما أن الشاشة تدعم فيديوهات HDR 10 على اليوتيوب، وهذا ما لم تصرح به الشركة، لكن بعد التجربة على اليوتيوب وجدت أنه يدعمها. أما بالنسبة للكاميرا الأمامية فجاءت على شكل ثقب في الجهة اليسرى على الشاشة، البانش هول، وتعد صغيرة الحجم ولا تؤثر على تجربة الألعاب والمشاهدة. وبما أن الشاشة من نوع السوبر أموليد فقد جاءت البصمة مدمجة في الشاشة، وبعد تجربتها تعد سريعة وتقدم تجربة متميزة. الآن نروح إلى العتاد. جاء الهاتف بمعالج مماثل للإصدار السابق لريلمي 6 برو، وهو سناب دراجون 720 جي بمعمارية 8 نانومتر، 8 نواة، 2 منها بتردد 2.3 جيجا هرتز و6 بتردد 1.8 جيجا هرتز. وجاء بمعالج رسوميات أدرينو 618 الذي يقدم تجربة ألعاب لا بأس بها، ويشغل لعبة PUBG على إعدادات مرتفعة وأداء سلس.
أما بالنسبة للذاكرة فقد جاء الهاتف بنسختين، الأولى 6 جيجا بايت في الرام و128 جيجا بايت ذاكرة تخزين، والثانية بسعة 8 جيجا بايت في الرام و128 جيجا بايت ذاكرة تخزين، كما أن ذاكرة التخزين قابلة للتوسيع في كلا النسختين. أما عن الكاميرات فجاء الهاتف بأربع كاميرات من الجهة الخلفية، الأساسية بدقة 64 ميجا بكسل تدعم تقنية الكواد باير، وهي تقنية تستعمل لدمج 4 بكسلات في بكسل واحد لتعطي دقة أفضل. ومستشعر سوني EMX 682 بفتحة عدسة f على 1.8 تدعم تصوير فيديو 4K 30 إطار في الثانية. أما الكاميرا الثانية فهي الألترا وايد، كاميرا عريضة جدا بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة f على 2.3 تدعم تصوير فيديو إلى 1080 بكسل. الكاميرا الثالثة هي كاميرا الماكرو أي التصوير القريب بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة f على 2.4، والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل تستخدم للعزل. أما من الجهة الأمامية فجاءت الكاميرا بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة f على 2.5 تدعم تصوير فيديو بدقة 1080 بكسل، وهي كاميرا واسعة نوعا ما. البطارية جاء الهاتف ببطارية بسعة 4500 ملي أمبير وشاحن خارق، والذي يعد أهم ميزة في الهاتف بقدرة شحن 65 واط، حيث يشحن الهاتف خلال 10 دقائق 42%، ويشحن من 0 إلى 100% خلال 34 دقيقة فقط. وإليكم التجربة الخاصة بي. كما نلاحظ هنا وضعت الهاتف على الساعة 9:05 كان الشحن 6%، بعد 5 دقائق أصبح 31.84%، بعد 10 دقائق وصل إلى 47.20%، بعد ربع ساعة وصل إلى 63%، بعد 20 دقيقة وصل إلى 78%، بعد 25 دقيقة 91% من الشحن، بعد 31 دقيقة وصل إلى 100% من الشحن. حقا ميزة الشحن هي ميزة رائعة جدا، حيث ستغير من عاداتك، حيث كنت في السابق أضطر إلى شحن الهاتف إلى أكثر من مرة في اليوم، لكن بعد هذا الشحن السريع أصبحت أشحنه مرة واحدة في الصباح عندما أستيقظ، وبعد هذا الشحن إلى 100% استمر معي الهاتف إلى الساعة 9 مساء، حيث اضطررت إلى شحنه ولم تنفذ البطارية بالكامل، بل بقي فيها حوالي 20%. إذا نصل إلى أهم فقرة اللي هي أعجبني وما أعجبنيش. أول حاجة عجبتني واللي هي الشحن السريع اللي راح يغير تماما نظرتك للهاتف، يعني يستحق حقا أن تشتريه من أجل فقط هذه الميزة. الميزة الثانية هي ميزة الكاميرا 64 ميجا بكسل، يعني في النهار راح تعطيك تفاصيل مليحة بزاف، جربتها يعني في النهار تفاصيل مليحة، في الليل شوية تقدر تستخدم الوضع الليلي بصح ما راحش يعطيك تفاصيل كما في النهار. ثالث ميزة وكذلك تستحق تشتريها على جالها واللي هي الشاشة سوبر أموليد، يعني تجربة رائعة جدا. تقول لي نفضل 90 هرتز ولا الشاشه سوبر اموليد، راح نقول لك خير الاموليد بلا ما تشوف، يعني خاصه في مشاهده الفيديوهات وخاصه تدعم تقنيه الاتش دي ار تام في اليوتيوب، راح تعطيك تجربه رائعه. زيد لها الدولبي اتموس، الصوت مجسم راح يجيك من من جميع الجهات، يعني راح تكون تجربة رائعة. كذلك الحاجة اللي عجبتني هي السيلفي، أنه عنده زاوية واسعة وكذلك معالجة البشرة رائعة. الواجهة ثاني مليحة لتعتبر سلسة مقارنة بالواجهات الأخرى اللي ثقيلة على الهواتف بعض الشيء. تجربة الألعاب كانت جيدة، تجربة لعبة بابجي بدون لاج بدون سقوط في الفريمات جربتها ولعبت تلعب عادي. نهضر كذلك على الشبكة والريزو، يعني ما واجهت حتى مشكل في كلا الشريحتين عادي جدا. الويفي يتصل من بعيد، يعني حتى وتبعد شوية على الويفي، مش تبعد بزاف تروح مرقها 60 متر، لا في الدار يعني بعد عادي نورمال يحكم. وكذلك ميزة سموث سكرولين اللي دارتها ريلمي، انها تحسك بتجربة 90 هرتز، رغم هي مش 90 هرتز لكن المعالج يحاول يزيد فريمات حيث في الانتقال ما يبان لك هذاك التقطع، يعني تجربة مليحة جدا. الآن ننتقل إلى الأشياء اللي ما عجبتنيش في هذا الهاتف، راح نختصرها باختصار. أول حاجة هي المعالج اللي هو ماشي زعما خطأ ولا ديفو، بصح كنت حاب لو كان داروا إصدار جديد على الأقل يديروا إصدار مثلا نقولوا 732 جي كما في البوكو إكس 3، يعني على بالنا لو كان يديروا معالج من فئة واحدة أخرى راح يزيد السعر. هما حاولوا دائما ليكيليبر والتوازن بين السعر والعتاد. كذلك شيء ما عجبنيش اللي هو الحافة السفلى من الأمام، يعني عريضة شوية بزاف.
كاين بعض المراجعين اللي سقساو ريلمي على هذه الحافة وبررت أنها لحماية الشاشة، لكن نجد بعض المنافسين داروا حواف أقل وفي نفس الفئة. كاميرا سيلفي هذا يعني ماشي عيب كبير، يعني كي نشوفوا للفئة ما نقولوش عيب، بصح حبيت لو كانت كاميرا سيلفي كذلك تصور 4K راح يكون تزيد في الهاتف كثيرا. كاميرات الماكرو اللي ما عندها حتى فايدة، يعني صح راح تقرب لك وتعطيك تجربة صغيرة في التقريب، لكن ما عندها حتى فايدة. وكنت نفضل انهم يغيروها ويخليو كما كانت في الريلمي 6 برو، يخليو كاميرات التليفوتو للزوم والتقريب احسن. يعني كاين فرق بين الماكرو والزوم، التليفوتو والزوم انه الماكرو تقرب لك الاشياء الصغيره تصور الاشياء الصغيره، والزوم تقرب الاشياء البعيده تصور اشياء من بعيد. يعني افضل لو كان داروا هذيك خير. وكذلك كاميرا العزل يعني 2 ميجا بكسل، هي على بالي للعزل، بصح هاد زوج كاميرات داروهم زياده. كاين حاجه ثاني اللي جيناتني بزاف هذا الهاتف وما قدرتش نحتملها، واللي هي تطبيق جهات الاتصال لي كونتاكت، وين تسجل الارقام تاعك. قلت العيب في هذا التطبيق انه يعطيك خيارين، يا اما تحفظ الرقم تاعك في الهاتف او تحفظه في حساب جوجل، وما عندكش خيار انك تحفظ الرقم في شريحه الكارت سيم. يعني عيب وقلقني بزاف. انا نحب نسجل الارقام تاعي في الكارت سيم باش كي تبدل على هاتف واحد اخر ما تضطرش تنقل. يعني على بالي كاين تطبيقات وتنقل مباشره، لكن نفضل هذه احسن. الان نصل الى الفقره الاخيره في هذا الفيديو اللي هي السعر. السعر تاعو في الخارج يدير 279 دولار في موقع علي اكسبرس، هذا هو السعر الرسمي تاعو. وهنا كدير بالتحويل يطيح حوالي 5 ملايين. الان نصائح تشري ولا ما تشريش. اذا راك محتار بين تشري بوكو اكس 3 ولا ريلمي 7 برو، انا من رايي ان ننصحك تشري ريلمي 7 برو. علاش؟ باش يتفوق البوكو اكس 3 انه عنده سعه بطاريه اكثر ومعدل تحديث الشاشة أعلى. لكن معدل تحديث الشاشة في معالج يعني يعتبر من الفئة المتوسطة، ما راح تحصل على ذاك الأداء اللي راك تتخيله يعني والسلاسة اللي راك تتخيلها. صح راح تشعر بالفرق، ولكن ماشي هذاك الأداء اللي راك تتخيله. راح يكون فيه بعض سقوط بعض الفريمات وماشي سلس إلى درجة كبيرة. لذلك أنا لو كان من رأيي بين بوكو اكس 3 والريلمي 7 برو نخير ريلمي 7 برو. وعلى بالكم بلي كاين اختلاف بيناتهم في السعر، الريلمي 7 برو اغلى شويه، لكن يستحق انك تشريه على جل المزايا اللي قلتهم لك في الفيديو. الان نروح الى اختبار الكاميرات. في الوضع العادي نشوفوا بلي الكاميرا تعطينا اداء مليح والوان مشبعه بزاف، تفاصيل فيها وعليها، يعني ماشي بزاف وماشي ناقصه بزاف، يعني عادي الوضع عادي. لكن التشبع هذا كاين اللي يقلقهم تشبع الالوان هذا. اذا كنصحكم باستعمال تطبيق جوجل كاميرا راح يعطيكم الوان احسن. بالنسبه لوضع 64 ميجا بكسل راح تعطيك تفاصيل بزاف كبيره، وخاصه كي تزومي ما تفقد التفاصيل. هذا يعتبر احسن وضع اللي يعجبني بزاف انا في هذا الهاتف اللي هو 64 ميجا بكسل. نشوفوا التفاصيل كبيره وجوده الصور جيده جدا. بالنسبه للزاويه العريضه كما نشوفوا التفاصيل ماشي كبيره بزاف، راح تفقد شويه تفاصيل. صح كتجربة مليحة ويعطيك زاوية كبيرة، لكن التفاصيل ناقصة كما نشوفوا هنا في الصور. وهذا الفرق بين النورمال والوايد انجل، زاوية عريضة بزاف. بالنسبة للماكرو لانس كما قلت لكم تفاصيل ناقصة، يعني كتجربة فقط رانا نشوفوا هنا بلي تفاصيل كاينة بصح ما تبانش مليح، يعني مضبة شوية هكذا. يعني تجربة مليحة باش تمشي لك مليح استعملها في النهار. بالنسبه للسيلفي عجبني بزاف، ومن مزايا الهاتف هذا كاميرا السيلفي لانه يعطيك سكين كولر مليح، يعني لون البشره مليح، معالجه لون البشره مليحه في هذا الهاتف، خاصه عندما تستعمل جوجل كاميرا اللي يعطيك نتائج جد رائعه. العزل نشوفه ثاني في السيلفي مليح. بالنسبه لوضع البورتري يعني ما يديرش بزاف اخطاء، ويحدد اطراف العنصر بدقه يعني كما نشوفه هنا في الصور. اما بالنسبه للوضع الليلي فيه فيه وضعين عفوا، الوضع الليلي العادي والوضع الترايبود. كما نشوفوا هنا الفرق بين ثلاث صور، الاولى مصوره بالوضع العادي، الثانيه بالوضع الليلي النورمال يعني، والثالثه بالوضع الليلي ترايبود. هذا وضع زياده يعني يحتاج تحطه فوق الترايبود. نشوفوا بلي الوضع الليلي يعطينا نتائج مليحه، ما كاش بزاف التفاصيل لكن يحسن الصوره بزاف.
وهنا نشوفوا عينة من فيديوهات ال 4K، نشوفوا جودة رائعة جدا في ال 4K، تفاصيل تبان. يعني 4K، جودة ال 4K في هذا الهاتف مليحة ومقبولة جدا جدا. إذا كخلاصة وعلى العموم، تطبيق الكاميرا في هاتف ريلمي 7 برو يعطيك تجربة رائعة جدا، والكاميرات ملاح بزاف. تجربة مليحة. وإذا حبيت تحسن جودة التصوير، حمل تطبيق جوجل كاميرا، يعطيك تجربة مغايرة تماما، ويحسن كثيرا من تجربة التصوير. كانت هذه هي التجربة. إذا حبيتوا ندير لكم تجربة مفصلة وجميع الأوضاع والفيديوهات اللي فيه على خاصة أوضاع واحدة أخرى مثل وضع البرو، وضع الفيديو برو، فيه العديد من الأوضاع. إذا حبيتوا تجربة مفصلة قولوا لي في الكومنتار، وراح ندير فيديو عليها سبيسيال على التصوير بهاتف ريلمي 7 برو. إلى هنا نصل إلى هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم وفاتكم. اعطوا لي رايكم انتم، واش تفضلوا شاشه سوبر امولاد ب 60 هرتز، او تفضلوا شاشه بريفريش ريت عالي وتكون اي بي اس ال سي دي نورمال. انا بالنسبه لي نخير الامولاد. انتم قولوا لي في الكومنتار واش تحبوا، واش تفضلوا بين هذه الشاشتين. الى هنا ينتهي هذا الفيديو، والسلام.